أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. سبحان الله. اللهم زد فاسد. ما شاء الله. ما شاء الله. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. ما شاء الله. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. بارك الله. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم
إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى بارك الله بارك الله سبحانك أيحسب الإنسان أن يترك سدى سبحان الله ألم يكن نطفة من مني يمنى فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ما شاء الله بارك الله ما شاء الله ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك
شاء الله سبحان الله سبحان الله. وصلت يا شيخ. بارك الله في صوتك. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. سبحان الله. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى سبحان سبحان الله. سبحان الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. ما شاء الله. اللهم سبحان الله. فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى. سبحان الله. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك शान कुरान, अजमत कुरान, कारी मोहम्मद वकास साहब। سبحان الله. سبحان الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى
إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سبحان الله. لا ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. بارك الله في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في صوتك ما شاء الله سبحان الله ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم سبحان الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم سبحان الله. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ما شاء الله. سبحان الله. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله